ورحمة الله وبركاته الإخوان والأخوات المغاربة الكرام. في هذا الفيديو الجديد سمعتوه كيدعو للتحريض للفوضى في المغرب، لكن المنافق بغى أنه الجزائريين يلتحموا مع تبون والجيش ديالهم. انت في بلادك دير فوضى من اجل فلسطين، لكن هو في الداخل ديالو، الداخل عنده خاصهم يلتحموا بيناتهم، علما انهم صفر مظاهره، من اجل القضية الفلسطينية، ما كيخرجوش اصلا، وكيتسناو الاشقاء العرب بين قوسين انهم يجيو، كيدعوا اشقاء المغاربة. هنا الرسالة وضحات، هنايا كيدعوا اشقاء المغاربة باش يحاصروا القصر الملكي. شتي فين وصلتونا هاد جماعة العدل والاحسان، هاد اصحاب الكوفيه هادو، واش باقي ما بغاتوش تفهموا؟ كتوريه هاي الطريق، والو هو والو، عنده مشاكل مع الدولة المغربية فقط لا غير. لذلك كندعو السلطات المغربية ان تضرب بيد من حديد هاد الناس هادو اللي كيخرجوا من اجل فلسطين وخارج من اجل بلادو. انت فكك بلادك ماشي مشكل، تفكك نتايا، تفكك فين غتعيش نتايا؟ الا تفكات بلادك فين غتعيش؟ فلسطين والله لا عشتي فيها، فين غتعيش؟ شي دولة عربية والله لا عشتي فيها، كاع الدول دايرة عليك فيزا، وكتجي كتضرب في بلادك من اجل الوهم، خاصنا نعترفوا انه اليوم القضية الفلسطينية اصبحت قضية للتجار السياسي فقط لا غير، المزايدات السياسية، واول المزايدين هم الفلسطينيين بانفسهم، باعوا بلادهم. حنا المغاربة ما عندنا ما نديروش بهم، حنا ما مستعدينش اننا نخربوا بلادنا من اجل فلسطين، ما مستعدينش اننا نخربوا بلادنا من اجل فلسطين. سمعوا ال message جايكم من الجزائر، اشقاء ديالو المغاربة. لذلك خاص الدولة تدخل مباشرة.